عيد اضحى المبارك في المغرب 2026، تاريخ اللي غادي يكون فيه النهار وتاريخ اللي غادي يكون فيه يوم عرفه بالنسبة للناس اللي تيبغيو يصوموا، وكذلك العطلة اللي غادي تكون في عيد الاضحى المبارك. بزاف ديال الناس تيقولوا غادي يكونوا فقط يومين او 3 ايام، وكاينين الناس اللي تيقولوا بانها غادي تمتد من يوم عيد الاضحى الى يوم الاثنين المبارك. بالنسبة ليوم عرفه فهو غادي يكون يوم الثلاثاء ان شاء الله بالنسبة للناس اللي باغيين يصوموا، وعيد الاضحى هو يوم الاربعاء الموافق ل 10 ذي الحجة 1447. الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامه. بالنسبة للعطله ديال عيد الاضحى باقي ما كاين حتى شي حاجة رسميه. تيقولوا بان غادي تكون فقط يوم الاربعاء والخميس والجمعه. بالنسبة للناس اللي تيقراو او تيخدموا السبت فهما غادي يدخلوا يخدموا، وبالنسبة للناس اللي تيكون عندهم déjà السبت خاوي ما تيخدموش، او السبت والحد، كاين الناس اللي تيخدموا حتى الحد، فالعطله غادي تكون يوم الاربعاء، الخميس، الجمعه، السبت والاحد، غادي يكون فيها 5 الايام، وكاينين الناس اللي غادي يجلسوا فقط 3 ايام. هذا ما كان، نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله. الله يدخل علينا وعليكم هذا العيد بالفرحه والسلامة لجميع المغاربة ان شاء الله. السلام.